السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ويا أهلا وسهلا بجميع عشاق العقار المتميز والهميزات اللي ما كتعوضش في مدينة القنيطرة. اليوم وكالة عياد Immobilier جايبه لكم عرض استثنائي، دار كتلبي كاع الطموحات ديالكم وديال العائلات ديالكم. الا كنتو كتقلبوا على الاستقرار، الهدوء، وفي نفس الوقت الموقع الاستراتيجي اللي قريب من كل شيء، بقاو معايا في العرض ديال هذا النهار، حيت هاد الدار تقدر تكون هي دار الاحلام اللي كتقلبوا عليها. هاد العقار الرائع متواجد في قلب واحد من الاحياء الاكثر طلبا وديناميكيه في مدينة القنيطره، اللي هو حي اليونس. حي هادئ، نقي، وكيتطور بواحد السرعة كبيره، الشيء اللي كيجعل الشراء فيه ماشي غير سكن، بل هو استثمار حقيقي ومضمون للمستقبل. يلا تخيلوا معايا وملي ندخلوا ونكتشفوا هاد الدار من الداخل. هاد الدار مخدومة وموزعة بذكاء على عدة طوابق، واخا عندها واجهة وحدة، إلا أن الفصالة والمهندسين اللي خططوا لها عرفوا كيفاش يستغلوا المساحة والإضاءة بطريقة خيالية. الدار مضوية، كتدخلها الشمس والضوء الطبيعي، وكتعطيكم إحساس بالاتساع والراحة التامة. وزيدون الواجهة الواحدة كتعطيكم خصوصية أكبر وأمان أكثر. ملي كتدخلوا كتلقاو صالونات كبار وانيقين بالفصاله المغربية والعصريه، مثاليين لاستقبال الضياف ديالكم والجلسات العائلية ديال ال week-end. والدار كتوفر على خمسة ديال الغرف كاملين مريحين وواسعين. هاد الغرف كيعطيوكم مرونة كبيرة في التنظيم، تقدروا ديروا غرفة رئيسيه، غرف للاطفال، وحتى مكتب خاص للعمل من البيت او غرفة للضيوف. اما بالنسبة لعشاق الطبخ، فالدار كتوفر على كوزينه عصرية مجهزة بالكامل، مريحه في الحركه، وفيها مساحات كافيه للتخزين باش تسهل عليكم الحياة اليوميه. وما نساوش الراحة والعمليه، كاين تراس واسعة في الفوق. هاد التراس هي البلاصة المثالية فين ترتاحوا، تاخذوا قهوة الصباح، او تستمتعوا بالامسيات الصيفية مع العائلة تحت نجوم السماء. دابا خليونا نهضروا على النقطة القوية بزاف في هذا العقار، وهي الموقع الجغرافي. الدار جات في بلاصة استراتيجية غتخلي التنقلات ديالكم ساهلة وفي منتهى الراحة. بحر مهدية، plage de مهدية، على بعد 7 ديال الدقائق فقط بالسيارة. يعني الصيف، البحر، النشاط والحوت الطري ديما قريب ليكم، وقت ما رشقت ليكم غتكونوا تما. محطة قطار البراق TGV على بعد 10 ديال الدقائق فقط. هذه ميزة كبيرة للناس اللي كيسافروا بزاف بداعي العمل أو السياحة لكازا، طنجة أو الرباط. الخدمة ديالكم غتكون قريبة ليكم بفضل القطار الفائق السرعة. مطار الرباط سلا، aéroport de Salé، على بعد 30 دقيقة فقط. يعني إلا كنتو كتسافروا خارج أرض الوطن أو كتسناو زيارة من العائلة من الخارج، المطار قريب لكم بزاف وبلا عذاب. الحي كتوفر فيه كاع المرافق الضرورية من مدارس، مساجد، محلات تجارية ووسائل النقل، يعني كل ما كتحتاجوه في الحياة اليومية على بعد خطوات منكم. باختصار، هاد الدار في حي أليونس هي فرصة حقيقية ومثالية لحياة عائلية كتجمع بين الفخامة، الهدوء، والقرب من كل شبر في العاصمة الاقتصادية والسياحية للمنطقة. الهميزات بحال هادو ما كيبقاوش أحرار بزاف في السوق، حيت الطلب على حي أليونس غادا وكيطلع. للمزيد من المعلومات، او الا بغيتوا تجيو تشوفوا الدار مباشرة على ارض الواقع وتبرمجوا زياره، ما تضيعوش الوقت، اتصلوا بنا دابا مباشرة عبر الهاتف او زوروا المكتب ديالنا. عياد Immobilier دائما في خدمتكم باش تلقاو عقار الاحلام. شكرا على المتابعة وكنتسناو الاتصال ديالكم. تبارك الله عليكم.